السلام عليكم. غادي نبرهنوا على هذه الخاصية هذه أو هذا السؤال هذا. ثانيا، هذا السؤال الثاني من تمرين المقترح على قناتي على الفيسبوك أو على قناتي أسفي ماتيماتيك على اليوتيوب. ديمونطري كو برهن أن لكل إكس من المجال صفر مفتوح زائد لا نهاية أرك طونجونت إكس أكبر قطعا من إكس على واحد زائد إكس أس. إذا كما شاهدنا في السؤال الأول أو في الخاصية الأولى من نفس التمرين، استعملنا مبرهنة التزايدات المنتهية. Nous avons utilisé le théorème des accroissements finis. حتى هنا غنستعملو théorème des accroissements finis. إذا التhéorème des accroissements finis راه معروفين لي زيبوتيز ديالو. إذا غادي نبينو هنايا، نبينو بعدا لي زيبوتيز ديال التhéorème ومن بعد نستعملو. أول شيء يجب معرفته هو لو غراف. هذا مهم جدا، وانا ألح دائما على ملي تكون كتخدم في لي فونكسيون أو في شي حاجة كتعلق بلي فونكسيون، دائما توضع جانبا أمامك يعني لو غراف دو لا فونكسيون اون كيستيون. إذا هنا لا فونكسيون اون كيستيون عندنا حنا هنايا هي لارك طونجونت. إذا الغراف ديالها هو هذا. لارك طونجونت راه هي لا ريسيبروك ديال لا فونكسيون طونجونت سور لانترفال ouvert moins pi sur 2 pi sur 2. Donc la fonction réciproque de la fonction tangente هي l'arc tangente وهي elle est définie sur R tout entier على R كامل، كتمشي حتى ل pi sur 2 يعني ما كتوصلهاش، يعني لانفيني هنا وهنا pi sur 2 عفوا، وهنا moins pi sur 2. اللي كيهمنا حنا هو لا بارتي دي نومبر كي سون بوزيتيف، يعني الجزء من الأعداد اللي هو موجب. هادو هاهما، يعني هنا يمكن لي ندير تي، يعني يجاوب لي دو ميتر إيسي تي. Alors vous voyez bien que la fonction arctangente t هاد لا فونكسيون هادي، علاش هادو درتهم غير بالنقاط؟ لأن هادو ما كيهمونيش، هاد لابارتي اللي فيها لي نومبر نيجاتيف ما كتهمنيش، كيهموني غير هادو لي نومبر بوزيتيف، صفر بلس لانفيني. إذا لا فونكسيون أرك طونجونت يبدو أو يعني معروفة هادي، راه ستين فونكسيون كرواسونت غادية حتى ل بي سيغ دو ما كتوصلهاش. إذا هنا إلي ديفيني، ها هي إلي ديفيني سور R tout entier en particulier sur 0 plus l'infini dérivable aussi sur R. دونك حناش خدينا إكس ينتمي إلى المجال صفر، يعني إكس يخالف صفر، صفر زائد لا نهاية. إذن ها هو إكس، ها هو وضعته هنا يخالف صفر، ها هو ينتمي إلى صفر زائد لا نهاية، ها هو إكس. إذن هنا سوا إكس أكبر قطعا من صفر، نعتبر لانترفال أون كونسيدير لانترفال 0 إكس، هذا اللي لونت بالحمر لانترفال 0 إكس que j'ai coloré en rouge et la fonction t g qui a t associé arc tangente t. إذا هاد لا فونكسيون هادي راه باينة بأنها إلي ديفيني إلي كونتينيو إلي ديريفابل سور هاد لانترفال كامل، صفر مغلق زائد لا نهاية، وبالتالي فهي définie et continue et dérivable sur l'intervalle 0 fermé x fermé، وبالتالي فهي dérivable sur، يمكن لي ناخذها dérivable sur l'intervalle 0x ouvert. علاش؟ لأن l'intervalle 0x ouvert inclus dans l'intervalle 0x fermé où les deux sont inclus dans. إذا هنا les hypothèses ديال théorème des accroissements finis هما ils sont vérifiés. شروط مبرهنة التزايدات المنتهية كلها متوفرة أو كلها متحققة، إذا يمكن لي نطبق التhéorème. Donc d'après le théorème des accroissements finis il existe un C appartenant à l'intervalle ouvert x، ها هو انظر إلى الشكل، ها السي فين هو خديته هنا، ها هو il appartient à l'intervalle ouvert 0 x
هو tel que g de x moins g de 0 est égal à g' de c facteur de x moins 0. g de b moins g de a est égal à g' de c facteur de b moins a. هذا الانترفال هذا يعني في الكور راه كنديرو الانترفال a b، ولكن حنا عندنا الانترفال راه هو 0 x عوض الانترفال a b. إذا طبقت التhéorème des accroissements finis. g de 0 égale à 0، l'arc tangente de 0 égale 0 كدوز من صفر، و g' de c l'arc tangente الديريفي ديالها راه معروفة حسب الدرس، هي 1 على 1 زائد t au carré. دونك غنطبق هنا g de x هي arc tangente x moins g de 0 هي 0 est égal à 1 sur 1 plus c carré fois x moins 0 هي x fois x. إذا يمكن لي نكتب هذه x هنا ونزول هذا الواحد، ماشي مشكل هذا الشيء هذا. إذا غنبدا دابا كيف ما عملت في السؤال اللي سبق. puisque c est compris strictement entre 0 et x، دونك هادو كلهم أعداد موجبة، إذا غندير لهم المربع، أرفعهم مربع. دالة المربع فهي يعني تزايدية، دالة المربع تزايدية على الأعداد الموجبة. la fonction carré est une fonction croissante sur les réels positifs. دونك غادي نضيف واحد. إلا كانت عندنا واحد المتفاوتة يمكن لي نضيف نفس العدد إلى جميع الجهات ديال هذيك المتفاوتة، صفر زائد واحد، واحد زائد سي أس 2، واحد زائد إكس أس 2. إذا هنا غنقلب لا فونكسيون انفيرس كيف ما شفت في التمرين اللي قبل. لا فونكسيون انفيرس سي اون فونكسيون ديكرواسونت سور لي ريال بوزيتيف. هادو راه كلهم دي ريال بوزيتيف، راهم كلهم كبر من واحد، ها هي واحد صغر. إذا غنقلب اللي كان كبير، هذا كبير غيتقلب ويرجع صغير، هذا غيتقلب ويبقى في المكان ديالو، وهذا غيتقلب وغيعطينا واحد. لانفيرس نقلبو واحد، إلا قلبناه كيعطينا واحد. ثم غادي نضرب في إكس موجب. إكس موجب غنضرب الأطراف كلهم هنا، هادو نضرب هنا في إكس ونضرب هنا في إكس ونضرب هنا في إكس. إذا غادي نحصل بشريطة راه إكس راه موجب، نردو البال هنا إكس عدد موجب. إذا غنحصل على هاد الكتبة هادي إكس على واحد زائد إكس أس 2 أصغر قطعا من إكس على واحد زائد سي أس 2 أصغر من قطعا من إكس. وهاد إكس على واحد زائد سي أس 2 شنو هي؟ ها هي l'arc tangente x. إذا arc tangente x compris entre x sur 1 plus x carré et x pour tout x appartenant à 0 ouvert plus l'infini. إذا هنا برهنت على أكثر من داكشي اللي قالوا ليا، داكشي اللي طلبوا مني برهنت على أكثر منه. برهنت أن l'arc tangente x محصورة بينات هاد الدالة وبينات هاد لا فونكسيون. إذا أنا اش غادي نشد؟ غنشد داكشي اللي طالبين مني وهو هذا، نشد هاد الجزء هذا ها هو. إذا pour tout x appartenant 0 plus l'infini arc tangente x plus grand que x sur 1 plus x carré. إذا هكذا أنهيت هذا السؤال، فهو تمرين بسيط جدا يعتمد على تطبيق مبرهنة التزايدات المنتهية. إذا إلى فرصة أخرى بحول الله، ولكن لا تبخلوا بالمشاركة في القناة وتشجيع القناة والضغط على زر الإعجاب وإشراك هذا المحتوى مع زملائكم وأصدقائكم. إذا أردت أن تستفيد أكثر من التعليق ومن الحل، ما عليك إلا أن توقف الشريط بين الحينة والأخرى لكي تستفيد أكثر. إذا إلى اللقاء في الجواب على السؤال الثالث.